قبل البدء بالفيديو صلوا على النبي محمد وله محمد، وندعو الأخوتنا الفلسطينيين بالنصر والصبر. الحليب والثوم تقوية وزيادة كفاءة جهاز المناعة وقدرته على محاربة الأمراض ومسبباتها مثل الإنفلونزا ونزلات البرد وغيرها. خفض ضغط الدم المرتفع مما يقلل من خطر الإصابة بالسكتات الدماغية والنوبات القلبية. خفض مستويات الدهون والكوليسترول الكلي والضار في الدم مما يقلل من خطر الإصابة بأمراض القلب والأوعية الدموية. إليك طريقة تحضير وصفة الحليب والثوم لعلاج السعال. المكونات: 2 فص ثوم، 1 كوب حليب، 1 ملعقة صغيرة عسل اختياري. الخطوات: 1. تحضير الثوم، قشر فصوص الثوم واهرسها جيدا. 2. غلي الحليب في قدر، ضع الحليب على نار متوسطة حتى يغلي. 3. إضافة الثوم، بعد غليان الحليب أضيف الثوم المهروس إلى الحليب. 4. الطهي، اترك الحليب والثوم يغليان معا لمدة 5 إلى 10 دقائق. 5. التصفية، بعد ذلك قم بتصفية المزيج إذا رغبت في ذلك. 6. الإضافة، اختياري، يمكنك إضافة ملعقة صغيرة من العسل لتحسين الطعم وزيادة الفوائد. 7. التقديم، اشرب المزيج دافئا. ملاحظة: يفضل تناول هذا المشروب قبل النوم. استشر طبيبك إذا كنت تعاني من حالات صحية معينة أو إذا استمر السعال لفترة طويلة. تمنياتنا لك بالشفاء. شكرا لكم على المشاهدة الفيديو ومتابعتكم لقناة. نأمل أن تكون أستفدتم من المحتوى. إذا كنتم يروقكم ما نقدمه وترغبون بالمتابعة المزيد من المحتوى على القناة، ننصحكم بالمشاركة بالقناة.